يعني على غير تهضر انت la négativité ساكناتك، غير la négativité ملي بديتو انت كذا استغرتني رجعتني هكذا شغل الزوم هكذا، علاه؟ بالك هذاك وجهك الحقيقي. هذا هو الانسان. بالك وجهك الحقيقي. بصح علاش لازم تعرف وجهي الحقيقي انت؟ هل دنيت لك انا كش ما تسالني؟ برنامج وجه لي وجه. بصح وجهي لازم تسمع، تخليني نهضر. عطيتك اسئلة وجاوبتني. ماشي هادو اسئلة. عطيتك اسئلة. اولا، حمزة عثماني كيفاش مع رمضان؟ خلينا منها. ثانيا، واش هي الحاجة اللي تقلقك في رمضان؟ ثالثا، واش هو الفرق بين رمضان هذا العام ورمضان اللي